مرحبا عبدول family، يسعد لي مساكم يا رب. كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بعتذر تاخرت عليكم، بس انا اشتقت لكم كلكم، ان شاء الله انه تكونوا انتم اشتقتوا لي. اليوم جايب لكم 5 شغلات مستحيل واحد فيكم ما بياكلها. واحد، لما تكون ناوي انه تطلع وراح تطلع على شي محل وتحط موبايلك على الشحن وتروح لتجهز حالك، تلبس ثيابك، تمشط شعرك وهيك، وتقطلها يعني شغلة نص ساعة ساعة، وانت على امل انه شو الموبايل عم يشحن، تكون حطيته بالشحن انت وعين الله عليك، وبعد ما تخلص ترجع ما تلاقي فيه شحن. يا ساعتها بتحس حالك انه يعني خسرت شيء من حياتك، شيء انه خلص يعني تحطم مستقبلك، مثل ما رح تشوفوا هلا بالفيديو. لا يا الله، ليش هيك؟ لا لا يا زمن، وش باقي أكثر ما خذا. اثنين، انك تحط شي بالبراد وعم تستناه ليبرد، مثل كولا او عصير او اي شي تاني، وترجع لتجيبها ما تلاقيها. حاول شي ربع ساعة بس تبرد مشان تشربها. انا مو تركت كولا بالبراد، مين شربها؟ تسألها هي؟ أنا اللي شربتها. 3، لما تكون عم تدور على شيء ويعني فتلت الدنيا عليه بغرفتك، أو بنطلون مثل بنطلون أو شاكيت، وتجي تسأل الست الوالدة ماما وين شاكيتي أو وين بنطلوني، تقول لك على الطاولة. تكون أنت مدور على الطاولة ومالك ملاقيه، بتجيبها للست الوالدة بإيديها السحرية بتطلع لك إياهم على الطاولة. كيف وشلون ما بتعرف، يعني تقول تجيها إنه هيك يعني شيء سحري، إنه بس إنه تورجيك إنه هو على الطاولة، تورجيك إنه أنت غلطان. 4، لما يجي لعندك أستاذك ويقول لك أنت قدمت منيح وطالب كويس ومجتهد أنت وما بعرف شو، ويعني عم تشتغل منيح ودراستك حلوة وامتحانك كان حلو، تجي لعنده يكون حاطط لك 5 أو 6 من 10. أنا كده استفدت إيه؟ يعني أنا ما عملت لي أنت إنه يعني حسستني إنه أنا الأول على المدرسة كلها، وعلى آخر شيء بتقلي 5 أو 6. يعني شو؟ 5، لما حدا خصوصا أمك أو أبوك يجوا يفتحوا عليك الباب ما يحكوا أي شيء، بس هيك يطلعوا عليك ويطلعوا. ما يحكوا شيء، بس هيك يفتحوا الباب يطلعوا عليك شو عم تساوي ويطلعوا. عبدول family، لهون بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله هيك يكون كان فيديو خفيف الدم وينال إعجابكم، ولا تنسوا ال subscribe وال like وال comment وال share وهدول التشكيلة تبعيتكم، وأنا بحبكم كتير. I love you عبدول family. إن شاء الله بشوفكم بالفيديو اللي جاي.